شن تعرف عن الإبل وهذا؟ حول العالم هذا هو المشهد اللي حتتخيله لما نقول لك إبل، صحراء وأماكن قاحلة. باهي، معقول المشهد هذا؟ أنا تلقى الإبل اللي ياكل من الشجرة في الغابات. تقول زرافة مش إبل. الإبل هذه وين ماشية؟ وعليش؟ باهي تسمع بصلالة؟ الفيديو هذا عن المحافظة اللي فيها صلالة، محافظة ظفار. جايكم نبي نتعرف على أهل الجبل هنا وعاداتهم وعادات خاطيل الإبل. تحبوا تجوا معايا؟ الله يحفظك يا رب. إلى الخطلة. طلعنا في الليل، مكالمة جاتنا فجأة، وتوا حنوصلوا في الصبح إلى صلالة. ممكن نوصل الساعة 5 الصبح حاجة كيف هيك. دوس عليه. الساعة كم الحين؟ الساعة 11 ونصف الليل. قدامنا 700 كيلو باقي. يا مرحبا، يا صباح الخير. حي صباح النور. ديما واصلين الساعة 6 والله كلمتنا على غفلة. وانت جاي تعيش تجربة الخطلة لازم تلبس لبسة الجبل. هذا لبسنا القميص والإزار، حاليا الأمامة أو كيف ما يقولوا هنا المسرة. صار ظفاري هذا. تحس بالريح ولا ثقيل يعني؟ لا والله مريح. اوكي، حتلاحظ توا ان الارض بدات في الاخضرار، لان طلعنا من المنطقه القاحله وبدينا نوصلوا للجبل، وهذا اللي يفسر لك فكره الختله. الفكره من الجمال غادي يعيط، كان يدور في امه، في جمال يبحث عن امه. لحظه بس، ماشي ان شاء الله تلقاها. في موسم الخريف في محافظه ظفار تبدا المطر ويبدا الخير ينزل. اصحاب الابل هم سكان الجبل هنا، فالإبل متاعهم قاعدة ترعى معهم فوق في الجبل، ولكن الإبل ما عندهاش حوافر بعكس الأبقار والأغنام، لذلك ما تقدرش تتحرك في المناطق الزلقة في الجبل لما تكون المية تنزل عليهم، وهذا السبب الأول والرئيسي اللي يخلي أصحاب الإبل ينزلوا بهم من الجبل للسهل. السبب الثاني أن في موسم الخريف تزيد الحشرات وتبقى تضايق في الإبل، وهذا يعطيهم دافع آخر أنهم ينزلوا بها من الجبل للسهل، فتبقى ترعى في السهل ترعى في السهل مدة 3 شهور تقريبا بتاعت الخريف. لما ينتهي الخريف يبدأ عندهم موسم هنا اسمه موسم الصرب. نحن حاليا في بداية موسم الصرب اللي هو يبدأ بنهاية فصل الخريف. حتلقى توا أصحاب الإبل بدوا يرجعوا بها من السهل للجبل، قاعدين يرقوا هم والإبل متاعتهم. السلام عليكم. مرحبا، حيهم، شنو حالكم؟ شو الأخبار؟ أوه القاها أمه ليتها، أوه القاها، امسك فيها لا تريح منها. لكن الخطلة مش بس صعود من السهل للجبل، الخطلة أكبر من هيك. حتشوفوا الأحازيج متاعاتهم وعاداتهم وتقاليدهم احتفالا بالموسم هذا. أصحاب الإبل فرحانين إنهم يردوا لموطنهم الأصلي للجبل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنت من وين، من الجبل؟ ايه نعم، من ولاية طاقة مدينة الحق، لكن كلامك من وين؟ ما مش من هنا. من وين تتوقع؟ اتوقع تونسي. تتوقع تونسي؟ ايوه. عندك محاولة آخر محاولة. تونسي. يلا جرب يلا. يا ليبي. الله عليك. ايوه جبتها والله. حياك الله، ربي يحفظك. صدق مرة ننتبه ان الابل ياكل من شجرة. انا بنعرف، بس انت شفتني قلت لي ليبي، كيف عرفتني ليبي؟ عرفت الشكل. بالشكل. ايه بس متنكر، انا لابس لبس ظفرية. لا لبسك يعني لبسك حلو. ليش ما يحملوش في الاغراض على الابل؟ لأن الابن نحبهن ونريد نشيل عليهن، نريد نشيل على أنفسنا الأغراض فوق ظهورنا ولا نشيل على الابن. الله كيف مدلعينهن هنا واخدات حقهن وزيادة. الناقة لها حق أحسن منا نحن. البقر متدلع في سويسرا والابل متدلع في ظفار. أهم شيء عندنا الناقة. اي والله. اشتاق للسرب والشعر والنوق ونسايم الليل وطياف خلاني، ولك يا وطن كم هزن الشوق، أزور الديار وتفيض أعياني. الله. حتلاحظ في البيت الأول يقول أشتاق للصرب والشعر والنوق. ليش يقول أشتاق للشعر؟ يعني الصرب والنوق هذين عندهم الموسم الخطلة، لكن الشعر حتقولي الشعر ديما معه، لا الشعر يتجدد في موسم الخطلة. صح. تبدأ الناس في موسم الخطلة. هنا مربط الفرس. تعيد فراك ذنا جوي أرمذت قطومته. لما نشوف واحد كيف نسلم عليه بالجبال. السلام عليكم. قاجبها. قاشبها.
قاجي بخار قاجي بخار، بيت بخار بيت بخار. خبور. قاجي بخار، بيت بخار، خبور. ايوه يقول لك هو خبور خار، كيف حالك؟ خبور خار. يا دلودك بخير زي. يا حياهم الله. باهي يا جماعة، نحن ردينا توا للسيارة ماشيين عشان نشوفوا خطلة ثانية. الخطلات وجدات توا، لأن هذا هو الموسم. بدأ موسم الصرب، وكل قبيلة أو قبيلتين أو حتى أكثر تلقاهم يعني مجتمعين مع بعضهم منسقين في موعد محدد وطالعين الخطلة متاعتهم من السهل للجبل. حاليا منطلقين إلى وادي دربات، واللي هو يعتبر من أشهر وأجمل وديان ظفار. اوكي، نحن قاعدين نستنوا في الابل تمر من الوادي هذا مجرى المية، فطلقت الدرون نستبق الاحداث. اوكي، يبدو ان فاتنا عبور لبل بين الضفتين في وسط المية. لقينا جمل واحد فاضل على الجهة الاخرى، استنيناه واجد بكل، لكن حالف ما يعبر، كأنه يقول لنا ما عندكم سالفة، ما شفتوا بعير يعبر الماء في حياتكم. الله ياكل قاعد كأنه عمره ما شاف العشق. ياكل قاعد. شايفك لابس اللبس المرة هذه. ايوه يا حي وسهلا. رحلتها. اهلا حياك الله وسهلا. في ظفار يا اخي. عبد الله ببعض الاتصالات عرف ان فتتنا الخشه بتاعتهم في الوادي، صباح صارت في الظهر في الصبح، ولكن تو الجمال مشيت شور العزب وين ما يريحوا في الليل وين ما يباتوا. يا جماعه منظر لبلكي مع غروب الشمس مع المنطقه الخضراء سحر سحر، الله يبارك. هلا مرحبا وسهلا. مرحبا، شو حالك؟ طيب، شحال الصحة؟ شو أخبارك؟ طيبين يا مرحبا وسهلا. شيخ يلا. لا مع بعض لا كلنا مع بعض. يلا نمشي مع بعض. بعدك والله ما تصير بعدك. يا مرحبا وسهلا والله. مرحبا بيكم. يا هلا بهلا. الله يسلمك. مرحبا يا طيب، شو حالك؟ شحال الصحة؟ هلا يا حيا كيف الحال؟ الله يسلمك. الله يحفظك. يا مرحبا وسهلا. اهلا يبارك فيك. مبروكين على الموسم. سهلوا خير ما شاء الله، خير عزيز وبارك. انا كل ما نعرف بنفسي اني من ليبيا الناس تقول لي ما ميزناكش، يعني يقولوا لي نحسبوك منا من ظفار. شكلك كانك من هنا انت من ظفار. بالشكل بالملامح. ايوه الملامح الملامح العربية. مرة. نعم. بارك الله فيك، شكرا. يبارك فيك. يرحم والديك. اوه حليب لبل طازة. طازة بسم الله. مش عادي والله. طازة ساخن. حليب مالكم. الذوق في ليبيا نفس العشب اللي هنا؟ لا العشب بيختلف شوية، بس لبل عندنا ما تراش في العشب نحن. أشهد أن لا إله إلا الله. جميل والله. نوع طيب يعني، نوع من الأشجار الطيبة. نعم حتى شكلها جميل. بارك الله فيك. سلمك والله، يا رب يحفظك. الله يسلمك ويسامحك. على الأقل تأخذ من عندنا شيء ذكرى يعني. أجمل ذكرى والله. الله يسلمك. سعيد بها نكون. بارك الله فيك. يسلمك. شكرا. يا صباح النور. نضنا الصبح بدري وطلعنا توا متجهين لوحدة من الخطلات اللي بلغونا تبي تصير. أحسن شيء في الخطلة إنك في آخر لحظة يبلغوك بها، لأن هم نفسهم قاعدين ياخذوا في القرارات هذينا ويبقوا يتشاوروا بين بعضهم ويقرروا يقولوا خلاص بكرة بنطلع أو بعد بكرة بنطلع. حيهم مرحبا. حاضر خطلة من قبل؟ تصدق أول مرة أول مرة من ظفار معكم هيك. يعني مش كل أهل ظفار حاضرين خطلات. هي محصورة زي ما نعرف محمد على القبائل، فهمت؟ وأصحاب الإبل هم اللي عملهم مهتمين، لكن هل حضرت؟ لا أنا بالنسبة لي أول تجربة لي. نجي إذا وصلت هذا الموقع شوف قدامك على القمة بتشوف سيارتي هناك على القمة قدامك على طول. خبور. والمجموعة الثانية بيطلعوا من هناك يتقابلوا هنا ويروحوا مع بعض. اسمع أنا مش قادر نصبر نطير الدرون، المنظر هنا يعني هي من غير إبل وساحر، فما بالك بالإبل. حاليا قاعد نشوف المجموعة الأولى قاعدة ترعى غادي، والمجموعة الثانية تبي تجي حتى هي يكملوا مع بعضهم. طبعا في الخطلة أنت حتلاحظ إن يعني جزء من رجال القبيلة هم اللي طالعين بالإبل متاعتهم. زمان كانت العائلة تطلع الرجال بالنساء بأطفالهم، ولكن مع الوقت تغير الموضوع هذا لأن الأطفال بقوا يقروا في المدارس لوطة، عشان هيك حتلقى الرجال بس هم اللي ماشيين ومخلين باقي العائلة
اللي هي النساء والأطفال خلينهم وراهم. هم الحين خطيل الإبل تقريبا يستمر 40 يوم وبالكثير شهرين، وبعدين كل واحد يرجع منطقته والسكنة ماله دائما اللي في الجبل ويرعى حوالين المنطقة. أوه وصلت المجموعة الأخرى. أول ما وصلت المجموعة اللي واصلة قبلها رحبوا بهم بإطلاق نار. حاليا الإبل قاعد يرحب ببعضها يطلع في أصوات. الرغاء أو رغاء الإبل يسموه. الإبل ترغي قاعدة، مشهد ملحمي صاير. أنا كنت نتوقع أن الإبل اللي جت جديدة هي اللي حتمشي للي واصلين قبلهم، لكن العكس صار. أول ما وصلت المجموعة الثانية المجموعة الأولى هي اللي مشت لها، وكأن استقبال. الإبل هذه اللي من العرب؟ هذا العرب بيت حمدية، بيت جعبوب بعض منهم، بعض من بيت حمدية عادهم فوق، بيت جعبوب بعض منهم بعده هنا. في من كافة فئات القبائل كان من هنا. طبعا يا بتلسة تخلص شهر 10 وبين إلى 11 يردوا كل حد على مكانه. كل ختلة أقوى من اللي قبلها. انتظر الاتصالات. ان شاء الله لوادي عربون باذن الله تعالى. يلا لنا نص ساعة نازلين في وادي عربوت باش نزوروا الجماعة تحت. خليني نوريكم أحسن. الجماعة في استقبالنا تحت نازلين مع بعضنا. السلام عليكم، مرحبا. السلام عليكم جميعا. وصلنا عند قبيلة تبوك. السلام عليكم. شنو حالك؟ شنو الأخبار؟ ايش حال الصحة؟ أنا اللي فاتني اللي لافة على راسك. ايوه. شنو تقولوا له هذا؟ يقولوا محفيف باللهجة نحن الجبالية. المحفاف. كأنه مصنوع من جلد هو؟ ايوه من جلد. قدام عشان الشعر يمسك الشعر نفس المسر ولا اي كذا. على فكرة ممكن يلفت انتباهكم الشعر الطويل أكيد أنتم. هذا أعتقد طريقة قديمة مش دخيل حديث صح؟ ايوه. استخدموا الطريقة القديمة نعم. بعد شوية على أصوات الإبل خليني نحكي لكم حاجة. الشياب اللي تو تشوفوا فيه هذوما في قمة السعادة. السعادة هذه أبدا ما هيش تمثيل حقيقية. السبب متاعها شنو؟ إنهم قاعدين يشوفوا في الإبل متاعهم كيف قاعدة ترعى في الخضار وفي الطبيعة هذه. الشهور اللي فاتن في فترة الخريف لما اضطروا إنهم ينزلوا من الجبل ويمشوا باتجاه السهل، الإبل كانت محرومة من إنها ترعى، فالشياب كانوا يضطروا إنهم يشروا لهم العلفة لمدة 3 شهور متاعت الخريف. أما توا أنا مش عارف منو أسعد، الإبل ولا أصحابها. طريقة الحلب العمانية مميزة. شوفوا رجله كيف داير لها هكي، يوقف عليه رجل واحدة وقاعد يحلب من ناقة. ليش الوقفة هذه؟ عشان يقدر يحط الإناء على رجله الأخرى اللي ما هوش واقف عليها، وبالتالي يقدر يستخدم يديه الاثنين في الحلب. تحلب كثير، ما عاد تشلك الناقة الحليب كله، وعادك أنت تحلب شوي شوي. طبعا صغارها يكونوا مربوطات في العادة. هو حاليا مش مربوط، لكن في العادة يربطوا فيهن أو يبعدوا فيهن منها، لأنه حيقتلنك على الحليب متاعها. الله يحفظك، شكرا. أوه الحليب طازة ساخن، قاعد ساخن. بسم الله بسم الله. هذه ذبيحة الصبح؟ ذبيحة الظهر. الظهر. عليكم الصحة والله. سهل أكثر. من العادة طبعا يحطوا الراس على الصفر. شنو تقولوا الأكلة هذه؟ لحم مفور. لحم مفور. إيه. طيب ما شاء الله. الطريقة القديمة أنا الشياب يقصوا في اللحم بالخنجر، تقول لك هيك صح ولا لا؟ هيك ولا هيك؟ اسمه عبد الله ويحكي ليبي، بالله احكي لهم حاجة بالليبي. قص هيك.
جينا نتعلموا العادات والتقاليد العمانيه، علمناهم تقاليد الليبيه. قول لهم حاجه بالليبي. فيسع الليبيين ديما مستعجلين. نفس الشيء عندنا والله فيسع يعني بسرعه نفس المعنى. بالعماني والله الفريم هذا ب 1400. من اول وانا متوتر. شنو اسمك؟ سالم. سالم. مع الحوار هذا الصغير وهذا لكن تسمع هذا الطرب يخاف، يمكن يخاف. وهذا عاداتنا. أول حريم هنا وأطفال وشيوب. أول أعطيكم نبذة بسيطة على طريقة اللبس الموجودة هنا بين أهل الجبال. واحدة من اللبسات اللي يلبسوا فيها اسمها النيل، اللي هي هذه تشوفوا فيها. المادة اللي مصنوعة منها شنو هي؟ المادة هذا النيل كان تلبس في قديم أبانا وأجدادنا كانوا يلبسون على قلة اللبس، والحين الحمد لله كثرت الملابس. صار الناس الأرياف في زمان لا ينزلون للمدن والساكنين في الأرياف معتادوا على هذا اللبس على الخنقر. كأنك داير كحل أنت. نعم تكحلوا. نعم نكحل ونلبس هذه العادات ورثناها أبا عن جد. من الأشياء المميزة اللي في النيل إذا مصنوع من النيل الأصلي حتلقاه يصبغ في الجلد باللون الأزرق بالشكل هذا. ما تكون فيك عرق ولا شيء، تكون ريحتك زكية وريحتك طيبة. يا خلاص ادمع ادانا دن ويا باقي مندي اما ناوي طلع من حق وشمس بخير حيخلص الدماء ويبقى مندي. الليتات ما اقدر انوم من الليتات. ممكن احنا وصلنا في بار السلامه من ارض العدو لنرم الشب عندي عوالها الشبان يوم البلاء لان سلم غالي من عز النسب وسلمتوا. سلمت. هاي السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا وسهلا. هاي يا جماعه السلام عليكم. مشكورين. السلام عليكم. عشق لبل تمسك بعادات الأجداد، هذه الخطلة من بعيد، لكن لما تقرب تلقاها أكثر حتى من هيك. حيقابلك الجود ويبان لك الناس اللي حاطة هموم الدنيا وراها وعايشة على الفطرة. الخطيل 3 شهور في السنة بس، لكن الناس هذه جوها رايق على مدار العام.